دشنا اليوم الفرع الجديد ديال مجموعة اوتو هول الخاص بمدينة طنجة، وهذا الفرع عنده واحد الشكل هندسي حداثي جديد يتطلع الى المستقبل. وهذا الشكل الهندسي هو كيجسد الرغبة والطموح والرؤية ديال مجموعة اوتو هول في تحسين يعني الخدمات ديالها، المنتوجات ديالها والتجربة ديال الزبون عندما ياتي الى الفروع ديال اوتو هول. هذا الفرع اللي قمنا بالبناء ديالو على مساحة 8000 متر مربع، خصنا منها 2000 متر مربع للمعارض واللي هما les showrooms، و 4300 متر مربع خصصناها لخدمة بعد البيع، بما في ذلك الورشات وبيع قطع الغيار. كنعرفوا على ان اوتو عندها واحد اكبر شبكة ديال توزيع السيارات عبر المغرب، ما يقرب عن 50 فرع يعني في جميع التراب الوطني، وكتبيع سيارات جديدة من ماركات متعددة، تقريبا 14 ماركة من دول كثيرة، من المانيا، من فرنسا، من الصين، من اليابان، من الى اخره. وكتقدم طبعا كل الخدمات المرتبطة ببيع السيارات، القروض، التأمين إلى آخره، حتى بيع أو شراء السيارات المستعملة. فملي كيجي الزبون لهذه الفروع تيخصو يلقى جميع هذه الخدمات متوفرة بواحد الشكل يعني عالي المستوى في التعامل، وتكون هذيك التجربة ديالو يعني ممتعة من الناحية الأولى، ومن الناحية الثانية تكون كذلك يعني نافعة بالنسبة له. هذا هو الطموح ديال مجموعة اوتو، وهو اللي كيتجسد في هذا الشكل الهندسي الجديد اللي كيشكل هذا الاستثمار الكبير اللي دارته مجموعة اوتو في مدينة طنجة.